تعلم فن التصوير الفوتوغرافي في أفضل نصائح جمعتها خلال تجربتي الطويلة مع التصوير. سلام حبايب، معاكم روبن شو. كيف اخذ صور حلوة وكيف اتحسن بالتصوير، خاصة اذا كنت مصور مبتدئ او حابب تطور من نفسك ومهاراتك في التصوير. في افضل نصائح بتخليك تاخذ التصوير الى مستوى اخر. بهذا الفيديو راح اشرح عن الجانب التقني ونتعلم على اعدادات الكاميرا وكيفية التعامل مع الكاميرا لما بتاخذ الصور. اعدادات الكاميرا. في كتير من اعدادات الكاميرا، الموضوع بده ممارسة لحتى تفهمها، للمصورين المبتدئين وحتى للمصورين القدماء. بس اهم شيء لازم تعرفه هو مثلث العرض. مثلث العرض بيتكون من فتحة العدسة، سرعة الغالق، قاسية الايزو. فيني اعمل فيديو طويل كتير عن الموضوع لانه الموضوع كبير كتير، بس اكتر شيء حابب انصحك فيه هو الممارسة وحاول تتدرب على كافة اوضاع الكاميرا لتتعلم، وتجنب وضع الاوتو لانه ما بتتعلم شيء اذا عملت الكاميرا كل شيء نيابة عنه. يمكن يكون الموضوع صعب بالاول، بس مع الممارسة بتتعلمها وبتتقنها. كثير بياخذوا الصور بعدسة متسخة او مغبرة او عليها بصمات، مما رح يسبب الى اخذ صور ضبابية 100%. استعمل قطعة قماش مصنوعة من الالياف الدقيقة مخصصة لتنظيف العدسات من الوسخ. ونصيحة، نظف العدسة كل مرة قبل التصوير. طبعا بالماضي ما كان فينا نتحكم كمية الضوء اللي داخله بالعدسة، بس بعد تطور التكنولوجي صار فينا نتحكم كمية الضوء اللي داخله بالعدسة. طبعا بيعتبر الضوء جزء اساسي ومن اهم اساسيات التصوير، والاضاءة بتبرز معالم الصورة او بتوضح معالم الصورة، والمصور المحترف هو اللي بيسخر الضوء لصالحه. حتى بالافلام العالمية بنشوف في مهندسين وفنيين مخصصين لضبط الاضاءة عند التصوير. وطبعا في نوعين من الاضاءة الاصطناعية والاضاءة الطبيعية. الإضاءة الطبيعية هي اللي بتكون مستمدة من ضوء الشمس. بيعتبر الإضاءة الطبيعية إضاءة جميلة جدا لأنها بتبين معالم الصورة بشكل جميل وناعم وسلس. بس كيف رح نستفاد من الضوء الطبيعي؟ حاول ما تتصور مكان يكون فيه ضوء الشمس كتير، وتصور مكان يكون فيه ضوء الشمس متناسب، لأنه لما تاخذ الصور ويكون في ضوء الشمس قوي كتير رح تحصل على ظلال سيئة جدا في الصورة. طلعنا على الشمس مباشرة ما فينا نشوف شيء. بالضبط هيك هي الكاميرا، مشان هيك لما تيجي تتصور خلي ضوء الشمس يا يكون وراك أو يكون على الجنب مشان تحصل على صور جميلة وصور خرافية. اللي بيكون مصدره لمبات او اجهزه اصطناعيه، وانا بعتبر الاضاءه الاصطناعيه من افضل انواع الاضاءه. ليش؟ لانه انت فيك تتحكم بدرجه الاضاءه، الوان الاضاءه، ومكان الاضاءه، وطبعا هالشي حسب الرغبه. وتذكر دائما الاضاءه هي اللي بتميز المصور المحترف عن المصور السيء. الخلفية بتضيف كتير من المعاني على الصورة، أو إذا بتروي الخلفية قصة الصورة، وفيك تستفاد كتير من الخلفية لإظهار العنصر الرئيسي، أو يكون في تطابق بين الصور اللي رح تاخدها، واللي لازم تعرفه لشو هي الصورة ولشو معمول الصورة. وانتبه كتير ما يكون في الخلفية شغلات وعناصر بتخلي الشخص اللي بيشوف الصورة يتشتت، أو ألوان كتيرة ومزعجة وغير متطابقة. وحاول قدر المستطاع تحصل على خلفية ساكنة وسلسة، والموضوع بيتغير حسب فكرة الصورة. الحدود الفاصلة. الأماكن اللي بتلتقي فيها المساحات المختلفة بتكون من أجمل ما يمكنه تصويرها في الطبيعة، مثل نقطة التقاء البحر مع الشاطئ أو الصحراء مع النهر. وركز على حدود اللي بتلتقي فيها المساحات في الصورة، وحاول تخلي العنصر الرئيسي مرئي وواضح، وما تقطع أطراف العنصر الرئيسي بشكل عشوائي. وحاول تقسم أطراف الصورة بشكل جميل بشكل سلس. الفوكس هي المنطقة اللي بتكون فيها التركيز عالي وأوضح، واللي بيكون فيها الجسم الرئيسي حاد. مثال، طبعا إذا اطلعت على إصبعك وركزت بالإصبع رح تلاحظ كل شيء ورا الإصبع مشوش وخارج منطقة التركيز، وإذا طلعنا ورا رح نلاحظ إنه الإصبع مشوش وخارج منطقة التركيز. بالضبط هيك هو الفوكس كمان، المنطقة الحادة والواضحة. لما بتاخد
الصور بيكون بذهنك الشكل النهائي للصورة، بس من الصعب كتير تحصل على هاي النتيجة بس بصورة. مشان هيك لازم تاخد الصور لنفس المشهد من زوايا مختلفة وإضاءة مختلفة مشان بالنهاية تحصل على النتيجة اللي بدك اياها والشكل المثالي. او في زوايا رح تاخد منها ورح تقول بلكي هاي الزاوية مو حلوة، وبعد ما ترجع تشوف الصورة تفاجئ كتير بهاي الزاوية الحلوة. مشان هيك خود اكتر من زوايا واكتر من صورة، فيك تحذف الصور المو حلوة وتحتفظ بالصور الحلوة. مشان هيك حاول تاخد الصورة من زوايا مختلفة وخود صور كتيرة، مو بس صورة صورتين. احتراف التصوير موضوع كبير كتير بس مشوق، وانا ما فيني اخلص الموضوع بكم دقيقة. حاولت قدر المستطاع اذكر النقاط اللي ساعدتني وطورتني في التصوير، واكيد رح يكون في حلقة تانية عن التصوير ورح اذكر فيها بعض النقاط المهمة. واذا حسيت حالك استفدت ما تنسانا بلايك، اشترك بالقناة اذا منك مشترك، وفعل الجرس ليصلك كل جديد وفيديوهات خرافية، وبنشوف بعض بفيديو جديد.